اليوم جينا على مطعم كريسبر برجر. مطعم كريسبر برجر مسوي عروض كلش حلوة، والمطعم صار تقريبا 15 يوم مفتح. المطعم كان بالقادسيه الثانية مجاور مديرية الاستخبارات. المطعم فتح من الساعة 2 الظهر لحد الساعة 3 بالليل. فاحنا خلينا نروح نشوف العروض اللي مسوين المطعم وش عندهم. العروض عندك شنو هي؟ كل شيء عندي عروضات، عندي 15 عرض. يجي واحد احلى من الثاني. هسه عندك هذا برجر، وواحد ريزو باربيكيو وحسب الاختيار، وهذا واحد ريزو ويا دبه كولا 10,000 دينار كامل ما عدا التوصيل. ما عدا التوصيل. اي نعم. يعني هسه هذا يروح للزباين، يروح له بهالشكل. يروح له بهذا الشكل، اذا راح لاقل تجي تاخذ double مالته عرض، ياخذها غيره. خيار. ياخذ غير. تمام. فايش عندك عروض مال لحم عجين؟ عندي عروضات 15 عرض موجودة بالصفحه، عندي انستا وعندي فيس. موجودة كريسبر برجر، عندي 15 عرض، وان شاء الله عندي بعد. اللحم عجين بيش عندك؟ 1000 دينار. 1000 دينار. 2000 دينار، double 2000 دينار. 2000 دينار. اي نعم. والبرجر اذا واحدة بدون عرض؟ الواحدة بالدجاج ب 1000 ونص، واللحم ب 1750 بالجبن. بالجبن. اعتيادي مالته ب 1000 وربع الدجاج، واللحم مالته ب 1000 ونص. العرض مالتكم ايش قد مستمر؟ المدى الحياة. المدى. ان شاء الله. توصيل عندكم من كل كركوك؟ كركوك واطراف كركوك. كركوك واطراف كركوك. اي نعم. عنوانكم وين صاير؟ كركوك قادسيه قرب الاستخبارات. قرب الاستخبارات. انصحكم تجربون الاكل مالتهم، الاكل مالتهم كلش طيب، انصحكم تجربونه. عنوان ابد ما يتيه، هذا منا شارع اللي يجي من الحسابات، وهاي منا عندك مديرية الاستخبارات. هو كان يعني تقريبا قبل المدير مال الاستخبارات المطعم، مطعم كريسبر برجر، وعندهم توصيل، التوصيل مالتهم لكل انحاء مدينة كركوك.